الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. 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 اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من عقد وأسحار وأحساد. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من عقد وأسحار وأحساد. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من عقد وأسحار وأحساد. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من آثار العيون والحسد العظيم. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من آثار العيون والحسد العظيم. اللهم وأزل عقدا بين الأزواج نفرت. اللهم وأزل عقدا بين الأزواج كرهت. اللهم وأزل عقدا بين الأزواج فرقت. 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 اللهم وأزل عقدا على عقد. اللهم وأزل عقدا على عقد. اللهم وأزل عقدا على عقد. اللهم وأزل حسدا على حسد. اللهم وأزل حسدا على حسد. اللهم وأزل حسدا على حسد. اللهم وأزل عيونا على عيون. اللهم وأزل عيونا على عيون. اللهم وأزل عيونا على عيون. اللهم وأزل سحرا على سحر. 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 اللهم وأبطل كل سحر بين الأزواج حسدا وظلما وانتقاما. اللهم وأزل سحر الانتقام بين الأزواج للتفريق والطلاق والكراهية والنفور. اللهم وأبطل سحرا بين الأزواج للطلاق والكراهية والنفور. اللهم وأبطل سحرا بين الأزواج للطلاق والكراهية للطلاق والكراهية للنفور.
للنفور لعدم الوفاق لعدم الوفاق للغضب والكراهية للغضب والكراهية للغضب والكراهية إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله اللهم فك عقدا بين الأزواج اللهم فك عقدا بين الأزواج اللهم فك عقدا بين الأزواج اللهم فك حسدا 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 بين الأزواج ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد ومن شر حاسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله يبطل الله حسدا بين الأزواج وعلى الزواج والأولاد بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج على الزواج وعلى الأولاد بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج وعلى الزواج والأولاد بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج حسدا في الزواج والأولاد حسدا في الزواج والأولاد حسدا بين الأزواج حسدا على الزواج حسدا على الذرية والأولاد حسدا على الذرية والأولاد حسدا على الذرية والأولاد الله أكبر على حسد الحاسدين وأعين ونظرات الله أكبر على حسد الحاسدين وأعينهم ونظراتهم الله أكبر على حسد الحاسدين الله أكبر على حسد الحاسدين الله أكبر على حسد الحاسدين
الله أكبر على حسد الحاسدين. الله أكبر على حسد الجان والشياطين. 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 اللهم فجر عقدا في الجسد. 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 اللهم واحلل عقدا في الجسد. اللهم واحلل عقدا في الجسد. اللهم واحلل عقدا في الجسد. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. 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 إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. وباطل ما كانوا يعملون. وباطل ما كانوا يعملون. وباطل ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. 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 لا قوة إلا بالله. لا قوة إلا بالله. لا قوة إلا بالله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قالها العائن والعائنة. ما شاء الله. قالها العائن والعائنة. ما شاء الله. قالها العائن والعائنة. فبرئت بعزة الله وقدرته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر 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 هل ترى من فطور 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 فارجع البصر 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 هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر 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 خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير خاسئا وهو حسير خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين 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 وأعتدنا لهم عذاب السعير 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 وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب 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 دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطافة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهموا أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا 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 إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن
وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن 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 فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم إن هذا إلا ملك كريم إن هذا إلا ملك كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم وازل ما فرق بين الأزواج من عقد وأسحار وأحساد. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من عقد وأسحار وأحساد. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من آثار العيون والحسد العظيم. اللهم وأزل ما فرق بين الأزواج من آثار العيون والحسد العظيم. اللهم وازل عقدا بين الأزواج نفرت. اللهم وازل عقدا بين الأزواج كرهت. اللهم وازل عقدا بين الأزواج فرقت. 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 اللهم وازل عقدا على عقد. اللهم وازل عقدا على عقد. اللهم وازل عقدا على عقد. اللهم وازل حسدا على حسد. اللهم وازل حسدا على حسد. اللهم وازل حسدا على حسد. اللهم وازل عيونا على عيون. اللهم وازل عيونا على عيون. اللهم وازل عيونا على عيون. اللهم وازل سحرا على سحر. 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 اللهم وابطل كل سحر بين الأزواج حسدا وظلما وانتقاما. اللهم وازل سحر الانتقام بين الأزواج للتفريق والطلاق والكراهية والنفور. اللهم وأبطل سحرا بين الأزواج للطلاق والكراهية والنفور. اللهم وأبطل سحرا بين الأزواج للطلاق والكراهية، للطلاق والكراهية، للنفور، للنفور، لعدم الوفاق، لعدم الوفاق، للغضب والكراهية، للغضب والكراهية، للغضب والكراهية. إن الله سيبطله، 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 سيبطله. السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله.
اللهم فك عقدا بين الأزواج. اللهم فك عقدا بين الأزواج. اللهم فك عقدا بين الأزواج. اللهم فك حسدا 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 بين الأزواج. ومن شر حاسد إذا حسد. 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 ومن شر حاسد. ومن شر حاسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله يبطل الله حسدا بين الأزواج وعلى الزواج والأولاد. بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج على الزواج وعلى الأولاد. بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج وعلى الزواج والأولاد. بسم الله يبطل الله كل حسد بين الأزواج حسدا في الزواج والأولاد. حسدا في الزواج والأولاد. حسدا بين الأزواج. حسدا على الزواج. حسدا على الذرية والأولاد. حسدا على الذرية والأولاد. حسدا على الذرية والأولاد. الله أكبر على حسد الحاسدين وأعين ونظرات. الله أكبر على حسد الحاسدين وأعينهم ونظراتهم. الله أكبر على حسد الحاسدين. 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 الله أكبر على حسد الجان والشياطين. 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 اللهم فجر عقدا في الجسد. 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 اللهم واحلل عقدا في الجسد. اللهم واحلل عقدا في الجسد. اللهم واحلل عقدا في الجسد. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
وباطل ما كانوا يعملون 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 إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون وباطل ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قالها العائن والعائنة ما شاء الله قالها العائن والعائنة ما شاء الله قالها العائن والعائنة فبرئت بعزة الله وقدرته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر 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 هل ترى من فطور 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 فارجع البصر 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 هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر
ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين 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 وأعتدنا لهم عذاب السعير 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 وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون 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 من كل جانب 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 دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطافة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهموا أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا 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 إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن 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 فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم إن هذا إلا ملك كريم إن هذا إلا ملك كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.